يلا اخوتي تمشيو معايا كيفاش غادي ندوزو النهار ديال التبن. عاوتاني فايق معمش وطالع لي الدم حيت مولات قفطان الوردي مخاصمة معايا هاد الايامات هادي، غنسرح لها بشي حبيبات طويلة. يلا الخوت حنا نكملو شغالنا وهي تدبر راسها. عمتي صباح الخير. صباح الخير. صبحت عليك، باين النهار غيدوز في ساعة. ما سير دغيا راك غتمشي لعند عائشة. انا غنمشي غير ما يطلع فيك الشمس. ما طلع لا الشمس لا والو عمتي. وانا العالم ندز، فهمتي؟ فهمتي، حنا زادينا قباح وغطلع الشمس هانيه، هذا وقتها. الشمس عاد كتنوض تزهر فيا. هذاك شنو كتقولي ديك المثل ملي كتحمى الشمس؟ ملي كتحمى الشمس عاد كتسبك عليه. كتحمى معاها. كتحمى معاها. ها انتم كما كتشوفوا معايا ال village خاوي، غير الحرارة كتصفر، بنادم امكانه يطلع بحالو دابا ما يبقاش جالس هنايا، وانا كذلك غادي نطلع. ما انا جيت. ايوا جيت على سلامتك، شنو جبت لنا؟ جبت لك كلش، الندى راه تبنى. اييه ولكن اللي ما حضرتلوش. شنو؟ ما حضرتلوش. عاود تتقضيت وجبت لهم ما ياكلوا. المهم والله عطاك الرزق. صوبي لنا شي قصعه ديال الطعام بالحليب تكون فايزه ان شاء الله. يلا ولا غنجبد الحبيبة الطويلة. لا ضربني بها ولا شنو؟ اما ملي كنقول لك الحبيبة الطويلة كتقول لي غضربني بها، واش انا غنضربك؟ واش كاين شي واحد كيضرب امو؟ هو العرف. اش من العرف؟ هذيك اللي دابا ملي كتقول لي غتجبد الطويلة كنخاف انايا. كتخافي انايا؟ انت هي ضربي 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 ضربي. ضربي بشي كروشي. اويلي شكون اللي غيضربها الغزال؟ الندى تبنى وما حضرتلوش مصيبة كحلة وصافي، احسن ما ياكل. ام جيت بنيتي الندى كي السبع غير بسيرة ما تسماطي. الحبيبة الطويلة. الحبيبة الطويلة. الحديدة الطويلة. الحديدة الطويلة. دابا سالينا كلش، غنمشي نورد البقيرات ونمشي نتكا، ومولات الطالو الغوزي تعطيها اللبكه. انا وبقاري ها لالا، انا وبقاري في جبال لقط النوار. ها هي البقرة الضحكة تضحك من ودنها بسبب الماء. La vache qui rit. تحياتي للبقرة، تياكولي وشربي وانا حرارت عليا. با. اما انا ولدت لك البقرة. والله يعطيك الرضا. ماشي ولدتهم لك، ولدتهم راسي راه ديالي هادي. ايوا هكا قلت ديالكم وانا ما عندي حتى حاجة باقي لي غير كسكسو كيطيب. ها؟ واش هذاك كسكسو ولا الطعام بالحليب؟ لا نهار النادر ان شاء الله. اليوم الجمعة. الجمعة. واش الطعام بالحليب ولا كسكسو؟ بالحليب. صافي اليوم حيت النادر. شنو كدير؟ كتوجدي الخبز؟ شي dédicace، dédicace spéciale.